السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات، حبيت نشارك معكم العسل ديال الشباكيه. بسم الله على بركة الله. البنات، عندنا جوج كواب ديال السكر، عندنا حامضه ونص مقطعين، عندنا شوية ديال القرفه، شوية ديال قرنفل، شوية ديال الزعتر. انا درت تقريبا 10 القرنفلات. عندنا 2 لتر ديال الماء. بسم الله على بركة الله. كندير دوك جوج قواب السكر، كنت غنهرسهم وليت قلت بلاش غنهرسهم، نديرهم هكاك صافي. غنديرو هذاك شوية اللي هرست. كندير ديك الحامضه، حامضه ونص اللي مقطعين tranches، وكنشد هذاك الزعتره والقرنفل والقرفه، كنديرهم في واحد المنديل يكون نقي. هذا المنديل باقي جديد. كنحاول نديرهم بحال الكموسه كميمسه. كنقطع ملي كنعودها مزيان، كنقطع هذاك الطرف ديال الثوب. وكاين البنات اللي كيرمي كلشي هكاك ويدوزو في الصفاي. انا قلت من الاحسن نديرهم في سميتو صافي. كنقطع هذاك الطرف ديال الثوب اللي كيبقى صافي، كنخليه بحال هكا، نزيرو مزيان وكنرميه، وكنخوي ليترو الاول ديال الماء. كنعاود كنزيد لترو، 2 لترو البنات في جوج قوالب ديال السكر. صافي البنات، صافي هما دغيا كيذوبوا، وكنخليهم واحد مده 10 دقائق تقريبا. كنخليهم واحد 10 دقائق اللي حتى كيذوب داك السكر، حتى كيذوب في الماء. كنسد عليه وكنخليه 10 دقائق. ها هو البنات، من بعد داب السكر كنحركوا السكر بحال هكا، نحركوا الماء والسكر تنلقوه داب رجع بحال ال sirop. صافي 10 دقائق كيذوبوا داك القوالب. صافي البنات، انا ما كنخبيش، انا ما كنديروش في الكوكوت صافي، وكنحطو فوق العافية وكنخليه يطيب مده تقريبا ساعة و10 دقائق. ها هو البنات صافي، يعني ملي حطيته فوق النار، ها هو البنات ساعة و10 دقائق بالضبط. ها هو شفتوه كيولا، انا ما سديتش عليه، ما سديتش عليه. وشوفوا الحامضه ديال دوك الطرفات الحامض كيرجعوا حمرين، كيرجعوا بحال شكل الكرونه. صافي البنات، ملي كيوليو الكشاكش بحال هكا وكيبان لكم احمر كنحطوه. ملي كنحطوه ها نتوما شوفوا كيجي. الا جاكم واقف ولا شي حاجة كديروه في واحد، كتهزوه واحد شوية بالمعلقه وكتحطوه في واحد الطبسيل وكتخلوه تيبرد. الا جاكم شفتوا الشكل ديال الحامضه كيرجع قهوي. منين البنات كديروه في واحد الطبيصيل، كتخلوه تيبرد. الا جاكم جامد كتزيدوا داك الكاس الماء ولا جوج حسب القياس اللي بغيتو. الا جاب الله كثرتوا ليه الطياب وجاكم جامد كتزيدوا واحد الكاس تاع الماء. صافي البنات، وكنسد عليه وكنخليه حتى الغد ليه يبرد. صافي البنات، ها هو العسل ديالنا، ها هو ملي خليته تا برد مزيان، ومني برد مزيان ها هو. كيجي على هذا الشكل بحال هكا. حتى البنات كيجي بنين، كتكون فيه، كتطلق فيه القرفه والحامض. ها انتم الشكل البنات، شفتوا الشكل ديالو، شفتوا كيجي زوين. وهذيك السرة ديال اللي فيها القرنفل والزعتر والقرفه كنخليها فيه، وكنخلي فيه الحامض، هذاك الحامض كنخليه فيه ما كنحيدوش. صافي البنات، ملي كيبرد مزيان، ملي كيبرد لينا داك العسل ديالنا مزيان، كنحاول نجيب شي سطله. صافي هو الشكل ديالو. شفتوه، الا بغيتوه يكون جاكم واقف بزاف وبغيتو تزيدوه، بغيتو ديروه جاري، كتزيدوه واحد جوج كيسان ديال الماء طايب وكتبقاو تخلطوا. بغيتوه واقف بحال هكا كيجي على هذا الشكل. ها نتوما شفتوا كيجي على هذا الشكل بحال هكا. هذا الفيديو راه ما حيدت منه حتى شي حاجة البنات. ها نتوما اللي جا واقف وبغات تزيدوا الماء كتزيدوا جوج كيسان ديال الماء طايب، بغيتي تخليه هكا كيبقى بحال هكا واقف. هاد السرة ما كنحيدهاش، هذيك الصريره كنخليها تبقى فيه، والحامض حتى هو ما كنحيدوش. شوف البنات، راه واخا يبقى عام ما كيخسرش، كيبقى هو هو. صافي كنجيب واحد السطله، كنجيب واحد السطيله بحال هكا كنت الحلوة. صافي وكنديرو فيها. دابا البنات هذا الا خليتوه واخا يبقى عام كتجي كتلقيه هو هو، كتجي تلقيه ما سكر ما خسر. حيت البنات اشنو الحاجة اللي ما كتخليش العسل يسكر؟ اشني؟ الحامض. الحامض البنات، العسل ضروري يكون فيه الحامض، ضروري البنات يكون العسل فيه الحامض، واخا ما ديروا فيه حتى شي عشوب، ولكن الا درتو الحامض راه ما كيخسرش العسل، كيبقى هو هو واخا يبقى عام. صافي البنات، كنجيب العلاقة ديال هاد السطيله وكنخليه كيبقى حتى نهار نحتاجو ان شاء الله. هاد العسل غندير به الشباكيه. وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو، وراه ما منطت منه حتى شي حاجة، ما حيدتها منه، هذا هو الفيديو. وكنتمنى يعجبكم وديروه وتردوا لي في ال commentaire، وشكرا وبالصحه والراحة.